أهلا بكم مشاهدينا. دعوني أخبركم شيئا ربما سيزعج بعض الخونة المطبعين، أو دعني أقول مافيا المخدرات والحشيش المخزني فوزي لقجع، عدو أبناء قارته، يواصل في عادته الوفية في طعن المنتخبات العربية وراء ظهورهم، صاحب أموال المخدرات والحشيش، والذي خطط ودبر لمؤامرة جديدة وهي إقصاء المنتخبات التي تخيفه بتواطؤ من الحكام. فوزي لقجع والذي قام بإغراق أروقة الكاف بأموال الممنوعات والكوكايين، وأغرى جميع اللجان بأمواله الفاسدة لإقصاء المنتخبين الجزائري والتونسي. خيوط المؤامرة المخزنية المغربية في إقصاء المنتخبات ظهرت إلى العيان في مباريات الجزائر وتونس. لقجع بصدد تنفيذ مخطط صهيوني ممنهج ضد كل المنتخبات التي اتخذت موقفا ثابتا اتجاه القضية الفلسطينية. ما علي إلا أن أقول لكم هذا المثل المشهور: من شب على شيء شاب عليه. فوزي لقجع والخيانة، قصة حب لا تنتهي. بسم الله الرحمن الرحيم، توكلت على الله. تحية جميع المتابعين، فرحه مع الحباب خالد الخياطي العودة. فيديو ديال اليوم حول الغيظ ديال الجزائريين اللي خرجوا بشتى انواع القذف والسب والشتم في السيد القجع الله يحفظه لينا في اذاعاتهم الرسمية، وهذا هو التسطيع، يعني في الاذاعات الرسمية ديالو تيقولوا هذا الكلام هذا. والطريقة في القذف حتى انهم استعملوا مصطلحات في السب انهم اطفال صغار ما يقدروش يقولوهم. اذا اخوتي حنا غنقولوا لهم هنا، غنردوا عليهم، فحنا كنكتفيو غير بالرد وكنهلكوهم. فبداية بالسيد القجع الله يحفظو لينا على النزاهة ديالو، على الشفافية ديالو، وعلى الرجولة ديالو، وعلى الاجتهاد ديالو. هادشي كامل تصنتها الكرغولي مزيان، هادشي كامل اللي فهاد السيد هذا تبارك الله ما شاء الله عليه، رون دولة باسرها، بشعبها، بحكومتها، بقياديتها تبارك الله، بوحدو خربق لكم الاثار، اثار من اثار زيت شبككم. نزيدكم قضية اخرى، وتبارك الله عليه على البرودة ديال الدم ديالو اتجاه هاد الاوغاد وهاد الشرذمه هادو، كما قال الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: اذا خاطبك الجاهلون قالوا سلاما. الشيء ديما الكارم، حنا غتردوا عليكم وتنزمتوكم. اذا اخوتي فموريتانيا جفات بهم الارض وما رضاوش لا شعبهم. عرفتي على كلام خرجوا تيقولوا على الموريتانيين لاري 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 لاري، ترى العنصرية مخرجه الجناح بزاف على العنصرية. ترى شي كلام قالوا على الموريتانيين ولا ترى بزاف والله حتى بزاف، سبحان الله. لا شعبهم لا قنواتهم لا اعلاميين دمروا دمار شامل. اما حنا غاديين في النجاحات ديالنا، وانتوما الله يخليها سلعه. وحنا اللي ما بغانا هنا، ركز معايا ركز معايا، ولكن المغاربة غيفهموها وغيموتوا بالضحك، والله شي غيموتوا بالضحك. الاغلبية غيفهموها، اقسم بالله هذا المصطلح هذا غيفهموه وتا نتوما غتفهموه. قال لك اسيدي اللي ما بغانا وحبنا داري وقفات ليا كاع، والله ما قدرت نقولها وما نقدرش نقولها اصلا. اذا اللي ما بغانا وحبنا راك تما راك فاهم. خوتي هاد الناس هادو راه ماتوا بالفقصه، و تا خوتنا الافارقة تا هما زادوا طلعوها عليهم. هل تيدير راسو جزائري يعني مفني، يعني في البياص ديال السبيطار واللي تيدق برا، يعني صراحة زادوا يعني الافارقة ككل كاملين ولاو بحال المغاربة. يعني داكشي اللي كنديرو اللي كنردو به عليكم حنا ما تنديروش ليكم، حنا كنردو عليكم. داكشي اللي كنديرو اللي كنردو به عليكم ولاو تا هما تيردو عليكم به، تيردو تا هما به عليكم. خوتي. راه واقيلا طولت عليكم واسمحوا لي، وراه الغيظ على هاد الناس هادو، راه حيت ملي غتسمعوهم شي يقولوا راه غتقولوا لي من حقك انك تفرقع عليهم. ديما فرحان مع الحباب، ونتلاقاو في ختام اخوتي. اليوم جيت نبهدل هذوك صحافة الزيكو اللي كانوا يتمناو المنتخب المغربي يخرج الاول، ساعة خرجنا حنا هما الاول. ها اليوم جيت نرد عليهم، وجيت نرد على هذيك وكالة الانباء اللي البارح نايضه دايرة les matchs ديال البارح، اللقاءات ديال البارح، ودايره المنتخب الزامبي مع المنتخب الكونغو. قلعوا بعدا غير قلعوا زامبيا وديروا المنتخب الكونغو مع تنزانيا ونساو عليكم المغرب، يمكن كانت تكون زينة. بصح جيت نرد على هذو، سمعوا لي لهذا بعض الاشباه المحللين اللي كانوا يتمناو يعني في الاول خروج المغرب. خليني هذا اسمعوا هذا الاول. يلا المغرب كونغو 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 المغرب فاهم. انا اليوم غادي ندير عليك غادي نضحك عليك شوية. كونغو ديمقراطي كره يلعبوا مع والو نسيبورتي والو. يا ودي حنا اللي غادي نلعبوا مع والو، حنا اللي روحنا. لا العظيم الا كارثة والله القسم بنادم هذا. سمعوا عاود هذا هو اللي قال لك المغرب نتمنى المغرب يخرج من الاول، وعطاه جاي يفهم علينا، بالتالي خرجنا حنا الاول. علاش الناس تخدم بنيتهم وحنا نخدموا بالحسد والغيرة والقنطشه دانا، والناس خدامه بنيتهم وحنا دخلوا لنا في راسنا المؤامرة والكولاس، وهي ما كاين والو. اسمع هذا محلل ديال donc هاد الامور اللي حتلعبوا عليها لما تشوف منتخب مغربي اول منتخب الحق لكوت ديفوار اي وبصحته يواجه حيلعب تفهم باللي هناك امور تلعب في الخفاء في الكاف. واش نقول ان شاء الله يخرجوا من الدور الاول. نتمنى bien sûr يخرجوا من الدور الاول. نتمنى انه يخرجوا من الدور الاول. المغرب يخرجوا من الدور الاول parce que ما يجري الان في الكاف وحرمان الجزائريين، حرمان اتحاد العاصمة، حرمان رياض محرز من العديد من الجوائز. نظن انه هنا اصبحت لعبه قادرة ظهرت للعيان. نتمنى ان شاء الله ما يجوزش كاع الدور الاول، ونتمنى ان شاء الله. والمغرب داز، المغرب ربح وفات، المغرب داز الدور الاول. تفرج المغرب واش دار البارح. انا عاد غادي نقصف لكم يا صحافة الزيكو. فرج المغرب واش دار البارح يعطيكم. هذو غير واحد الفئة راني درتها لكم، الاخرين وخلي لو غادي لو كون شي نهار عاود نخلطهم وزادوا. عاود نعطيكم حاجة هذه مليحة، هذه من نهار لبسنا هذاك التريكو ديال الزليج الازرق ما طفرناه. علاش؟ لانه ديال مواليه، الحقيقة تقال ماشي ديالنا. من نهار لبسنا التريكو هذاك ديال الزليج وحنا marche arrière ديال مواليه ماشي ديالك، حاجة ماشي ديالك علاش ديرها؟ نتمنى مع رئيس الاتحادية الجديد هذا يقلعوا، ماشي ديالنا، حنا نمشيو بديالنا. عندك رزقك تمشي برزقك. علاش هما من داروا تريكو ديال الزليج بالحمر والعلام وكلشي داروه مخير، حنا زرق، حنا ما علاش كاع الراية زرقاء؟ واش دخلنا نديروا هذاك الراية زعما باش نستفزوا؟ سمحنا طحنا في منداف، سمحنا مفما وحنا marche arrière اللور. الحقيقة تقال. وكالة الانباء ديال لك الماتش ديالي غير اللي كشفكم الكشاف اللي ما تعرفوش. قلعوا زامبيا وديروا تنزانيا وما ديروناش، ما ديروش زامبيا. قلعوا زامبيا وديروا تنزانيا وما ديروش، تخليوش المغرب كاع. بديتوها بدرك بالمشاكل، بديتوها بهاد الحوايج، ماشي المشاكل وديروا بالضحك. غدوه المغرب يطلع للنهائي ويدي الكاس، وان شاء الله باذن الله نشوفكم نتوما واش غادي ديروا، واش تهنئوهم بالكاس يا صحافة الزيكو ويا وكالة الانباء. مو الشعب راه مع الشعب ما شاء الله. شوفوا انا هضر على صحافة الزيكو، خليني واحد الفئة اللي منا ومنا تكون فيها النباشيات هذيك دبر راسها. صحافة الزيكو واش غادي تهنئوهم، واش تكتبوا اسمها، واش ديروا بالمثال منتخب السنغال انهزم والمنتخب والو هو اللي دا كاس افريقيا، منتخب والو. لا نعرفكم صنادد نكتبها وخاصها تكون، لانه la Coupe d'Afrique هذه ولا la Coupe du monde، الوقيته ديال la Coupe du monde كنا نديرو منتخب اسبانيا انهزم مع والو، اليوم عاود مشينا لوالو. محلل يقول لك غادي نتمنى يخرجوا، في التالي خرجنا حنا لوالو وبقينا حنا والو. هذا هو الحقيقة. يعني باش توصلوا للمستوى هذا المنحط راه بزاف. المغرب البارح فرح دولة، شحال من مليون بشر خرجت على الشارع، و les Africains كاملين شافوا واش دار الشيء اللي داروا المغرب البارح. ربح طلع معاه دولة، كان قادر ما يطلعش الكوت ديفوار، كي كان قادر يتعادل ويفوت هو في المرتبة الاولى وما يطلعش الكوت ديفوار. ولكن كي طلع الكوت ديفوار واللعابه شافوا هذيك الفرحة اللي خلقوها في الوجوه ديال هذوك الشعب الايفواري المسالم، الشعب الطيب. شوف شوف شوف، تفرج les matchs جايين، les Ivoiriens كاع غادي يوقفوا معاهم، الملعب تصيبه plein normal، لانه المعاملة. بصح حنا محللين، نبداو حنا هذا اللي قال لك المنتخب ديال المغرب نتمنى له يخرج، قالها قبل la Coupe d'Afrique، يعني بدا قالها قبل la Coupe d'Afrique، قال نتمنى الاقصاء. ومن دخلت la Coupe d'Afrique كلشي بقى شاد، ولا ديك الا غير شوف تي في عندهم في المغرب، وحنا عندنا اكثر بشوف تي في، حنا عندنا اكثر بشوف تي في، حنا 70 مليون شوف تي في. انا شوف تي في ما نبغيهاش لانه عارفه مولات الفتنة، بصح حنا من تجي تشوف عاود حنا عندنا تصيب 70 مليون شوف تي في، يعني كاع تابعينها. علاش ما على باليش علاش كاع هادشي هذا؟ ها هما مشاو ما شاء الله عليهم وغادي يتقدموا، ونتمنى يا سيدي يا ربي يجيبوا الكاس. يلا وخليك انت تتفرج، لانه لو كان نخدموا عقلنا ونديروا ونخرجوا من هذه الفتنة ونخرجوا من هذا التخربيق ونمشيو بنيتنا. الناس راها تلعب خويا، تلعب ما على باليش انا. ها هو محرز البارح، محرز في الندوة الصحفية البارح صرح قال لك درتوا علينا ال pression وحنا ماشي البرازيل. عنده الحق، لان نتوما صحافة الزيكو ديروا غير ال pression وتضغطوا وحاسبينه منتخب برازيل، منتخب عادي. واش واحد قاعد في البلاطو يقول لك الا ما وصلناش la finale وما جبناش la coupe ما نديرو والو؟ شكون انت؟ كيفاش تجيب la coupe؟ يعني انت ما راكش لعبت مع فرقه ولا؟ منتخب normal، نمشيو نجيبو الحظوظ ديالنا وخلاص. احنا مشينا جينا حنا الاولى وزدنا جرنا معنا تونس، ما كانش يعني. بقات مصر الوحيدة اللي غادي اللي راها طاكي في واحد الجهة، واش تسلك واش ما تسلكش. كيفاش حاسبين حنايا البرازيل، وواحد يحكي لك هاك وواحد يحكي لك هاك، وفي التالي حنا منتخب عادي عندنا نجوم. mais في la Coupe d'Afrique راه قال لكم محرز، الاجواء، الرطوبة، الحرارة، الروينه، خصك تعرف تتعامل، خاصك معد، خاصك جوج ديال les préparateurs اللي يديروا تدليك، تخربيق. المهم مصيبة كحلة، حنا ما عندناش، حنا ما وصلناش هذاك ال niveau. على بالكم البارح في staff technique ديال الركراكي البارح انا دهشت، غير les jeunes ما شاء الله عليهم، les قاعدين ب l'ordinateur ويخدموا بهذاك الشيء، التقنيات اللي عندهم باش يخدموا. الناس ما بقاتش بالفم ادير هاك روح هاك، لا لا، ما كاينش في l'ordinateur، الناس خدامه ب l'ordinateur، خدامه هذاك الشيء غير تف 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 تف، هذاك كيفاش من هنا من هنا، السلام عليكم. تا واش حنا واش انت انشيلوتي مين يوقف صحاب لك غادي يوقف وصافي، يعني باش يدعمهم معنويا، باش كلشي راه يخدم ب l'ordinateur. حنا وصلنا لهذاك الشيء، حنا المدرب كاع غادي يداك لك مع الحكم، اللعابه قاعدين غير الفار، الجمهور حتى هو مسكين داروا فيه هذاك الفار، بقينا الفار. ايوا بزاف بزاف، حشموا على عراضكم شوية، الله يرحم الوالدين، خليونا نديرو équipe وخطيوكم بجوارين، ما تعداو على ناس، ما هما هضروا سيدي، حنا ما نهضروش، هما هضروا، ولكن حنا رانا نهضروا 70 مليون مرة في النهار، الا هما هضروا مرة حنا نهضروا 70 مليون، رانا نتبعوكم اخوتي، ما ساكتين. واحد البارح حنا مازال ما كملناش بكاس افريقيا ديال 2024، البارح هذه غير البارح قال له غنمشيو للمغرب ونجيبو كاس افريقيا، ارواح وجابه، تا جبتو هذا، كملنا حنا، كملنا، درنا مدرب ودرنا لعابه وغادي نمشيو للمغرب ونجيبوه، كملنا يعني صافي. حنا كلشي كاين، مدرب جبناه، لعابه جبناهم، وكلشي عندنا مطردك، ما كاين ميسي ورونالدو، غادي نهدو المغرب. جيب الشعر كما قالها لك تا بن شيخ، بن شيخ راه قالها لك اشيخ، جيب الشعر. خل الواحد خدمو، نكونو، نوجدو جيل، نمشيو بشوية بشوية كيفنا كي الناس، نوصلو ونمشيو نجيبو، الا كان شي la coupe غير نجيبوها. ترى كان في عقلك ولا؟ المنتخب المغربي راه طالع لك بالاولمبي مطرد كاع محمد، 2030 غادي يلعب لك معاه بهذو اللي راهم غادي يلعبوا اولمبياد باري. كاس العالم 2030 ولا كاس العالم 2026 يقدر يلعب بشي وحدين اللي غادي يلعبوا في باري. انت راك عاد ما مكونش لعابه، شرفوا طابو، تجيب مدرب دير عليه ال pression، خصك تمشي للمغرب تجيب لي كاس. شكون غادي يقبلها لك؟ ها شكون غادي يقبلها لك؟ بلاتي بردوا بردوا. انا نمشيو بحرا كيما قال الاخر، نوجدو نديرو منتخب 2026، عندك 2027 وعندك باش غير direct. قال له دير له ال pression في ظهره، روح جيبها من المغرب. يجيبها وغادي يجيبها. المهم عصبتوني والله القسم، راسي مرطولي. الناس تخدم بالنية وغاديه بنيتها، وانتم خدموا بالحيله وطفروا بكري. اذا اخوتي كيما شفتوا شعب خبيث، وقال لك هما يلعبوا مع والو يسيبورتيو والو، حيت هما والو غيسيبورتيو والو، غيبقاو ديما والو، غيبقاو ديما صفر. وباشي غا صفر غيوليو تحت الصفر. هاد الناس هادو باشي صفر، الصفر راه مجد عليهم. هاد الناس راه تحت الصفر. تحية لكم وديما فرحه مع الحباب، يتوب عليكم.